سامي اخويا عنده مشاكل هي يو، شخير ونعير وصداع للصبح هي يو. راح للدكتور واتقاله انه هيعمل عملية في اللحمية، وكتبله على كوبشية الأدوية وانا عندي كويز وشتات وفوقيهم امتحانات، عشان سامي اخويا عنده مشاكل هي يو. نفسي انام يا اخوانا شوية هي. الشخير يا جماعة، الشخير مشكلة كبيرة جدا. ليه؟ اللي بيحصل ان في مجرى الهواء عضلات ماسكة في اللسان، العضلات دي بترتخي وانت نايم، فالهواء وهو طالع يخبط في العضلات دي يطلع صوت الشخير. المشكلة ان لو العضلات دي ارتخت بزيادة النفس ممكن يقف، فتلاقي نفسك قايم في نص الليل بتكح او بتعمل كده. طيب ايه اكتر اعراض بنشوفها على مريض الشخير المزمن؟ شرقة وكحة طول الليل، نوم مقطع، يصحى الصبح يلاقي ريقه ناشف. مش بس كده، لا، ده كمان طول النهار صداع وارهاق. طيب ايه الاسباب اللي بتوصل للشخير باستمرار؟ اسباب وراثية، يعني لو في تاريخ العيلة. اسباب خلقية، يعني شكل المناخير والفك واللحمية. اسباب مؤقتة زي الحساسية الموسمية والجيوب الأنفية والنوم على الظهر، وكمان التدخين والسمنة والحمل. وفي أسباب مرضية زي مرض وقوف التنفس أثناء النوم، وده اسمه العلمي Sleep Obstructive Apnea، وده مشكلته إنه ممكن يؤدي إلى إصابة الشخص بمرض السكر والضغط العالي. طب هيطلع حد يقول لي نعالج ده إزاي؟ اعكس كل اللي قلناه. يعني لو أنت بتدخن بطل، ولو تخين خس يا أخي، ولو بتنام على ظهرك لا، تنام على جنبك وترفع راسك على المخدة شوية. ولو الدنيا بايظة مع المريض، في أدوات وأجهزة ممكن يستخدمها. أشهر جهاز اسمه ريزميد سي باب، وده شكله شبه جهاز التنفس كده. وأخيرا في تمارين ممكن لو عملناها يوميا تساعدنا في الموضوع ده. زي إيه؟ أول تمرين، نعمل تدليك في شكل دائري للفك كله. تاني تمرين، تفتح بقك على الآخر، تتنفس من مناخيرك، تطلع لسانك تخليه يلمس صف اسنانك التحتاني كده. نعمل كل تمرين من دول لمدة 10 ثواني كذا مرة يوميا، وإن شاء الله لو عملنا كده مفيش شخير تاني.